والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. ما زلنا في سلسلة المكالمة العربية في هذه الحصة الأولى وفي الحلقة التاسعة، وبمناسبة الإجازة في جامعة الإمام ابن تيمية يسرنا بأن أنادي طالبين من طلاب هذا الفصل المبارك، وهو الفصل الثاني من مرحلة الثانوية، وبهذه المناسبة السارة بأن الطلاب سيسافرون اليوم بعد انتهاء الحصص الدراسية إلى بيوتهم مسرورين ومبسوطين وفرحين. هذه السلسلة خصصناها لإلقاء الكلمة على السفر، وهذه الحلقة التاسعة يتكلمان طالبين من طلاب هذه السنة على موضوع السفر، ويبينان في هذه الحلقة كيف يصل الطلاب من الجامعة إلى محطة القطار ومحطة الباصات، وكيف يشترون التذاكر للذهاب إلى بيوتهم، وكيف ينتظرون على المحطة، وكيف يدخلون في القطار وفي الباصات. وبعد قليل هذين الطالبين اللذين في جنب العام الأيمن والأيسر يتكلمان على هذا العنوان المهم، ويتدربان على التكلم العربي إن شاء الله. فأباركهما بهذه المناسبة وعلى حرصهما، وأدعو لهما أن يبارك في علمه، أن يبارك الله في علمهما وعملهما، وجزاهم الله خير وبارك فيهما. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأمامكم الآن هذين الطالبين المتكلمين على هذا الموضوع، وشكرا. نعم، ابدأ. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا زميل؟ الحمد لله، أنا بالخير، وكيف أنت؟ أنا بخير. أنا بخير، وكيف أنت؟ أنا أيضا بخير الحمد لله. متى تكون إجازة رمضان في جامعتك؟ ستكون الإجازة في جامعتنا جامعة إمام ابن تيمية يوم الخميس 12 من شهر فبراير. متى تخرج من الجامعة للبيت؟ سأخرج من الجامعة إلى البيت بعد صلاة العصر في الساعة 4. أتسافر وحدك؟ لا، سأسافر مع أصدقائنا وزملائنا. فكيف تسافر إلى البيت؟ بالقطار أو بالحافلة؟ بالقطار. فكيف تصل إلى محطة القطار؟
سأكتري سيارة الأجرة للذهاب إلى محطة بيرغانيا. يا أخي الكريم، بعد الوصول إلى المحطة ماذا تفعل هناك؟ سأنتظر القطار على صالة الانتظار. أتسافر بدون في تذكرة؟ صالة الانتظار. في صالة في صالة الانتظار. أتسافر بدون تذكرة القطار؟ لا، أشتري تذكرة القطار قبل الركوب. من أين تشتري التذكرة؟ أحصل على مكتب التذاكر. يا أخي الكريم، على أي رصيف قطارك؟ قطاري على الرصيف الأول. أين تحب أن تجلس إلى القطار؟ أنا أحب أن أجلس بجانب الشباك كي أنظر إلى المنظر الجميل وأتمتع به. شكرا جزيلا، سررت كثيرا بالتحدث معك، سهل الله سفرك. وجزاك الله خيرا. وأنا أيضا شعرت بالفرح بالتكلم معك، وسنلتقي مرة أخرى إن شاء الله. إن شاء الله. ما شاء الله، الحوار الجميل قدم هذين الطالبين، ومرة أخرى أدعو لهما ليبارك في علمهما وعملهما، ونلتقي بالخير إن شاء الله بعد هذا الفاصل وبعد هذه الإجازة الرمضانية إن شاء الله. وشكرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.